السلام عليكم، مرحبا بكم عندي في وصفه جديده من وصفات ام علي المتنوعه. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم هاد المسمنات بريستيج. المسمنات لهم رائعين وبحشوه بسيطه، وكذلك في العجين حتى هو بسيط. نتمنى ان يعجب لكم هذا الفيديو وتجربوهم وتخلوا لي رايكم في التعليق ونتمنى ان شاء الله تدعمونا. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو المقادير والطريقه ديال التحضير. عندي هنايا غادي نحتاج هاد المسمنات هادو. عندي هنايا زلافه ديال بهاد العبار هذا، زلافه ديال الفينو، وعندي كذلك جوج زلايف ديال الفورس او الدقيق الابيض. عندي واحد الكيس ديال البيكين باودر، وعندي واحد شويه ديال الخميره غير قد الحمصه، وعندي كذلك شويه ديال الملح ومعلقه ديال السكر. غادي نخلطوا هذا الخليط هذا صافي، وغادي نجمعوا بالماء عادي يعني ما نغوبيني. وكيف ما قلت لكم الخميره ما تكثروش، ديرها غير شويه، ديروا غير القياس. ديروا بحالي انا لقيتو تنعجن به صافي. غادي نجمعوا هاد العجينه هذه وغادي ندلكوها مزيان كيف ما كتلاحظوا في الفيديو. يعني تنضيفوا الماء بشويه بشويه حتى تنجمعوا العجينه هاد العجينه هذه. كيف ما قلت لكم ما خصهاش تكون عجينه اللي مخوفه او لا قاصحه بزاف، يعني تكون عجينه اللي لينه وبصح ندلكوها شي شويه مزيان. الا كنتو ما بغيتوش تدلكوها، من الاحسن انكم مثلا تخلطوهم الصباح وتخليهم حتى يعني تعجنوها الصباح وتخليوها حتى العشيه وتستعملوها، يعني غير تخلطوها وديوها وتجيبوها وديروها في بلاصتيكه وخليوها حتى العشيه. دابا انا غادي ندلكها واحد 10 ديال الدقائق باش تجمع لي هاد العجينه هذه، تولي عندي عجينه اللي يعني عجينه اللي متماسكه. كيف ما تلاحظوا تتولي عجينه رطبه ومدلوكه مزيان. دابا غادي نغطيها بلاستيكه وغادي نخليها واحد 10 ديال الدقائق اولا ربع ساعه على حسب الوقت اللي عندكم. المهم غير ما تفوتش هذا، غير ترتاح. وكيف ما قلت لكم الا بغيتوا تعجنوها في الصباح عجنوها وخلوها ديروها في بلاستيك وخلوها في الثلاجه، ما توقع لها حتى شي حاجه حتى تتبغيوها وتلقاوها موجوده. صافي غادي نخليوها هنايا حتى ترتاح ونعاود نتلاقاو. من بعد ما ارتاحت لينا العجينه ديالنا غادي ندهنها بشويه ديال الزيت. عندي هنايا الزيت، غادي نشكلها كويرات يكونوا متساويين في الحجم ديالهم هكذا. تعتذر شويه على الاضاءه، عندي مجهده ما بديتش ليها البال. صافي كيف قلت لكم تنحاولوا اننا نديروهم يعني كويرات متساويين. نتوما على حسب الحجم ديالكم ديروهم كبار ولا صغار ولا متوسطين، المهم اللي بغيتو. هنايا من بعد ما شكلتهم غادي نغطيهم بالبلاستيك الغذائي وغادي نخليهم يرتاحوا واحد 6 ديال الدقائق غير باش يعطيونا الطوع ويتسرحوا لينا دغيا. كيف ما تلاحظوا غادي نغطي هادو ونعاود نغطي الاخرين. هنايا واحد الكميه من العجينه غادي نديرها بحشوه حلوه، وواحد الكميه ديال العجينه غنديرها بحشوه مالحه. نتوما غادي تلاحظوا معايا ان شاء الله. صافي كما قلت لكم غادي نغطيهم ونخليهم يرتاحوا واحد 5 ولا 6 ديال الدقائق، ومن غير يرتاحوا ما تجي تكثروش يعني باش ما يخمر لكمش، نخليهم غير يرتاحوا فقط. صافي غادي نغطيهم ونخليهم يرتاحوا ونعاودو نتلاقاو.
هنايا من بعد ما ارتاحوا لينا، عندي هنايا الحشوه، عندي كاوكاو اللي جبتو وطحنته يعني حمرته شويه وطحنته بالقشور ديالو وخلطته مع المربى ديال المشماش. نتوما يمكن لكم ديروا العسل ولا اي حشوه من الاختيار ديالكم. المهم انا هذه هي الحشوه، حشوه اقتصاديه ولكن لذيذه في نفس الوقت. عندي هنايا الزبده، يعني اي زبده انا درت ديال البواطه، نتوما اي زبده بغيتو ديروها ديروها. انا درت غير ديال البواطه هي باش ورقت، وشويه ديال الزيت بطبيعه الحال. كيف ما قلت لكم بالنسبه للحشوه راه ليكم الاختيار، ديروا اللي بغيتو. المهم انا هذه هي الحشوه اللي درت. كما قلت لكم جبت كاوكاو حمرته بالقشور ديالو وطحنته بالقشور ديالو وعلقته بالمربى. نتوما يمكن لكم ديروا العسل، ديروا اي حاجه بغيتو. غادي نمرقوهم هاد الكريسات هادو على هاد الشكل. كيف ما تلاحظوا فاش الطعم معنا، يعني فاش ترتاح العجينه راه تجينا مرتاحه وتطلع علينا في الخدمه. صافي هنايا من بعد ما سرحتها غادي نضيف واحد شويه غادي ندير شويه ديال الزبده صافي، وغادي نطويها بحال الشكل ديال المسمنه، يعني مربعه على هذا الشكل هذا، وشويه ديال الزبده من الفوق. صافي غادي نوليو وغادي نخليوها ترتاح حتى نكملوا الكميه كامله اللي عندنا. ومن بعد ان شاء الله غادي نبداو من اول كرسي. من بعد ما كملت الكميه ديال اللي عندي ديال العجينه خليتهم يرتاحوا، غنخليهم يرتاحوا واحد 5 ديال الدقائق. وغادي نبداو من اول، يعني اول وحده شكلناها خليهم يرتاحوا غير 5 ديال الدقائق غير باش يطولوا لكم في الخدمه. صافي دابا هنايا غادي نبداو من اول كرسه، غادي نبسطوها واحد شويه بحال هكا. غادي نجيبو الحشوه ديالنا، غادي نديروها في وسط هذه الملويه هذه، وغادي نجمعوا من الاطراف، يعني كل هاد الاطراف غادي نجيبوهم عند بعضياتهم كيف ما موضح في الفيديو بحال هكا. صافي وغادي ندير واحد، غادي ندير الطاوه مطحونه عفوا مدهونه بالزبده اولا بالزيت، من الاحسن ندير غير الزيت. صافي وغادي نستمر بنفس الكيفيه حتى نكملوا الكميه اللي عندنا. وكيف ما قلت لكم غادي واحد الكميه ماشي بزاف غادي ندير منهم نسيب ناس مالحين، وانا غادي نقول لكم باش غادي نعمرهم. صافي بنفس الطريقه غادي نعمروا هاد الاخرى حتى هي. هكذا غادي نديروهم في الطبق اللي مدهونه بالزيت واللي يمكن لكم تفرشوا ورق الزبده. صافي تنحاولوا هكذا نقادوهم عجينه اللي هي مدلوكه مزيان. بالنسبه كملت الكميه الحشوه اللي حلوه هنايا كما قلت لكم غادي ندير واحد 4 هنايا بالشحمه. عندي غير الشحمه حكيتها في الحكاكه الرقيقه ديال المطيشه، تنضيف عليها شويه ديال الملحه وشويه ديال التحميره وشويه ديال الكمون، غادي تجي واحد الحشوه اللي رائعه. نتمنىكم تجربوها. الشحمه تكون محكوكه، يعني تنحكها في الحكاكه الرقيقه ديال المطيشه، وشويه ديال الكمون وشويه ديال الهريسه وشويه ديال الملح. صافي وغادي نعمر بهم هاد المسمنات هادو بنفس الطريقه اللي درنا الاخرين الحلوين، بنفس الطريقه هكذا. صافي تا هما حتى هي غادي نجمعهم من الجناب وغادي نديرهم مع في الطاوه تا هما مع البقيه. صافي بنفس الكيفيه.
صافي تنحاولوا اننا نقادوهم. هاد الحشوه هذه تجي لذيذه، غير جربوها. صافي هنا من بعد ما كملت الكميه كامله عندي تنبسطهم واحد شويه باش ما يجوش يعني، حيت فيهم داكشي دخان باش ما يجيوش عاوتاني مازال غادي نفخو شويه. تنبسطهم باش ما يجيوناش منفوخين، غير شويه بحال هكا. صافي في هاد الاثناء راه الفران تيسخن، غادي ندخلوهم سخون، يكون الفران يعني سخون على درجه عاليه. غادي ندخلوهم الفران ونقصوا عليهم شويه ونخليهم يطيبوا على خاطرهم باش يطيبوا ويتورقوا. ودابا هنايا غادي ندهنهم بواحد شويه ديال الزبده من الفوق، ولا يمكن لكم ديروا اصفر البيض الا ما بغيتوش الزبده، ديروا اصفر البيض بحال هاد الطريقه هذه. ندهنو غير شي شويه بالزبده اللي بقات لينا، ولا كما قلت لكم يمكن لكم دهنوهم بالاصفر ديال البيض مع شويه ديال الحليب اولا مع الخل، لكم حريه الاختيار. صافي غادي نكملوا هاد الكويسات هكا بالدين وندخلوهم يطيبوا. ومن بعد ما طابو تيجيونا على هذا الشكل هذا. دابا غادي نزينهم بالطريقه يعني باللي هو الشكل النهائي ديال هاد المسيمنات هادو اللي تيجيو هكا. غادي تشوفوا معايا القرمشه تيجيو مقرمشين وكذلك ساهلين في التحضير. بالنسبه للتزيين راه يمكن لكم تزينوا باي حاجه بغيتو. هانتوما غنقسم لكم هذه شوفوها من الداخل. هانتوما تيجي بواحد الحشوه اللي رائعه وبنينه. نتمنى انكم تجربوها وتخليو لي الاراء ديالكم في التعليق بطبيعه الحال، وشكرا لكم والتتبع ديالكم والدعم ديالكم كذلك. وهذه حتى هي ديال الشحيمه، هادو هما اللي درت ديال الشحمه. هانتوما القرمشه شوفوا كيفاش تيجيو من الداخل. نتمنى تجربوهم.